قربت المشايه وامهاتنا وخواتنا وخالاتنا يحتاجن شحاطه نسائية للمشايه. اليوم وفرت لكم وجبة خير من الله، بس السعر مالته شوي مختلف. طبعا جاي تنباع ب10، جاي تنباع ب8، واقل واحد يبيعها ب5. انا ابيعها لكم بسعر 2000 دينار. اي شحاطه تشوفها قدامك نسائية سعرها راح يكون فقط ب 2000 دينار. بس باعوا لي الجمال، تعالوا وياي وشوف لي هاي القطعة. بس باعوا لي، باعوا الارتفاع مالتها، يعني القاعدة الطبية كلش راح تفيدكم للمشايه وللبيت. بس باعوا لي الجمال، حتى للطلعه ترهم. بس باعوا لي كريستالات، سعرها فقط 2000 دينار. بس باعوا لي الجمال، باعوا لي الارتفاع، طبعا الجمال ولا غلطه، سعرها فقط 2000 دينار. بس باع لي الجمال. طبعا كل موديل يجيب 4 الوان او 5 الوان. باع لي السعر فقط 2000 دينار. اتحدى اي واحد يبيع لكم بهذا السعر. بس باعوا لي الجمال، والله الاسود، والله الاسود. بس باعوا لي سعره فقط 2000 دينار. كمية خير من الله متوفرة داخل مجمع. سعر القطعة فقط ب 2000 دينار. اي قطعه تعجبكم منها تاخذونها جوا السوق يابا. بالسوق تنباع ب 2.5 او بالجملة تنباع 2.5. انا ابيعها لكم بالمفرد ب 2000 دينار. بس باعوا لي الجمال، ماكو هيك قطعه. سعر القطعة فقط 2000 دينار.